شكون يجي دوكا؟ شكون يجي دوكا؟ شكون يجي دوكا؟ يا وليدي، يا وليدي، الله يبارك، الله يا عمري. رزقي تاخذ على ناخذ الدعوة والله يا رزقي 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 شنو عمري يا عمري، زعما ما كنت عليك انا من انت غلط غورنا عليك. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، كي ولا وليدي اللي عندي، الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، كي ولا وليدي عندي. ميمي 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 تغضب، زعما ما كنت بابا بابا بابا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحق هذا النهار هذا واش كنت نتمنى يا ربي. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، ولا وليدي اللي عندي، الحمد لله. البنات ربي يرحمهم ويبان حقهم ان شاء الله، ان شاء الله كيما بان حق وليدي يبان حق بناتي ان شاء الله يا ربي. رزقي وعمونا. الحمد لله، الحمد لله، يعطيكم الصحة خويا نعم، والله ما نسلم خويا نعم، والله ما ننساكم طول حياتي. Beau gosse الله يبارك، beau gosse، beau gosse، beau gosse الله يبارك، beau gosse الله يبارك. رزقي شو السلامة. واش تقول له؟ ما يقول لي والو، والله ما تقول لي والو. ها هاولي باباك وماماك. واش دي من ها؟ ولا وين رانا نروحوا؟ وين نروحوا دوكا؟ نروحوا للدار مع سخم، نروحوا للدار صاحبي. وين رانا نروحوا؟ وريتو له زعما les photos، وريتو له. شاف les photos، شاف les photos. ورا له عمو واشنو ها روحوا للدار خير. ها مازال ما شافش الدار، مازال ما شاف، مازال ما شافش الدار. رزقي نروحوا للدار. واش من الدار نروحوا؟ واش من الدار نروحوا؟ تاع ميراب وليدي. هيا روحوا للدار، هيا روحوا، هيا روحوا، هيا روحوا للدار. شفيت على طريق؟ ها؟ وين تديها الدار؟ ها؟ وين نروحوا دوك؟ ولا رايح؟ هيا نخرجوا.